السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نستناو كاش ما يطلعوا معنا أخوة وأخوات. استغفر الله العظيم وأتوب إليه. مسيو توفيق جساس، اسكو كاين لو صون ولا لا؟ اسكو راك تسمع فيا ولا لا من فضلك؟ نورهان، اسكو كاين لو صون ولا ما كانش؟ السلام عليكم صوفيا الفحلة. اسلام واش راكي؟ وعليكم السلام البنات، واش راكم؟ اسكو كاين الصون ولا ما كانش البنات؟ اياد اليادو سلام. اسكو جوست واحد فيكم يقدر يكونفيرمي لي برك كاين الصون ولا ما كانش؟ سلام اختي. اختك اليوم راهي مقلقه، اختك اليوم راهي مقلقه، اختك اليوم راح تهضر من الدماغ اللي خاطيها. سلام. سلام واش راكي لاباس؟ وسيم. قولوا لي برك اسكو واحد برك يقدر يكونفيرمي لي على لو صون، اسكو يا لو صون ولا ما كانش؟ سي تو. كاين راكو تسمعوا؟ اوكي تري بيان. ياي استغفر الله العظيم واتوب اليه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اسمحوا لي في هذا اللايف تاع اليوم، يعني موش وقته، مانيش مالفه ندير لي لايف ورا 19 على بالي بلي كاين عائلات راهم مع ولادهم غدوه يقراو، كاين كاين ترقد في ولادها، كاين بصح اليوم والله العلي العظيم، يعني لو سنتيمون لي بونس كو الناس الكل المغتربين كامل راهم حاسينو. ما لقيتش منين نبدا ولا منين نخلص ولا راني هنا. سلام نوال. السلام عليكم. كما كنتو الكل عندنا دوكا قريب 10 جور ينوزون انونسي لوفرتور دي فرونتيير. نهار قالوا يحلوا لي فرونتيير، درت انا لايف لاباج قلت فوالا من مصدر موثوق راهم قالوا باللي يفتحوا الحدود، بصح يا ناس ما تشريوش لي بيي. il faut pas acheter les billets، ما تشريوش طون كو ما كانش ان دوكري، طون كو ما كانش لي كونديسيون داكسي للجزائر. ما نشريوش تذاكر حتى نشوفوها وين رايحه وين راهي رايحه. اونتر طون من هاد 10 ايام عندنا دي زيكس ديبوتي، يعني برلمانيين سابقين، كل نهار نشوفوهم، او عندنا البرنامج تاع الرحلات تاع الخطوط الجويه الجزائريه، او سفير الجزائر في فرنسا اكد باللي هذا هو البرنامج. الخطوط الجويه الجزائريه راهي تنفي، قالت لك انا ما خرجتش برنامج، قالت لك استناو السبت ولا الحد باش يفرجوا على هذا البرنامج رحلات. دوك انا راح نقول لكم واحد الحاجه، ويعني كيفاش نقولوا، تعبر على موقفي الشخصي. اي جو سوي تري سور كو الموقف تاع الناس الكل، الموقف تاع المغتربين الكل. انا نقول لكم فرد حاجه، روحوا الله لا تربحكم، الله لا تشوفوا وجه الضوء، الله يعطيكم واش يعني في هذا العواشر والناس اللي مازالت صايمه شوال. هذا اللي راح دبر اليوم، ولا هذا السيد هذا اللي ما نقولش كونسيي باسكو كان كونسيي يكون دو بون كونساي، يعني هذا اللي خرج بهذا القرار الهزلي، موش ميم با تاثير باسكو ما يضحكش هذا قرار ما يضحكش موش ميم با هزلي، هذا قرار تافه كيما هذا اللي لقى هذا لا بروبوزيسيون. هذا انا نقول لك قرار كنت تافهين في زوج، في بنتا بالقرار نتاعك تافهين في زوج. يعني الجاليه 14 شهر نتوما قافلين عليها، اللي مات باباه، اللي مات تمو، اللي مات اختو، اللي مات خالته، اللي زوج خوه، اللي زوجت خوتها، اللي دارت جارها باراسيون، اللي عندها دارها ما راحت شافتها، اللي عندها كوارت تقضيهم، اللي عنده امور، اللي خلى مرته، اللي خلات ولادها. يعني الناس كل عندهم مشاكلهم في البلاد. 14 شهر وانتوما قافلين علينا، يعني غير انتوما في العالم بأسره، العالم الكرة الأرضية الكل ليبيا قافلة باسكو راهي في القرة، وحفتر يضرب، واللواء يضرب، باينة نقولوا ليبيا في حرب. انتوما قافلين علينا، درتوا الإجلاء على بالنا شكون اللي راح في لو نومبر تاع الناس اللي قاسهم الإجلاء راحوا. يا ربي نقولوا 20%،
من الناس اللي تستاهل، لانه الاجلاء نهار درتوه كانوا صحابكم وصحاب المعارف اللي يهبطوا، اللي يعرف الكونسول يروح، واللي يعرف الفيس كونسول يروح، واللي يعرف العساس تاع الباب يروح، واللي بنت عمو تقدم لداخل تروح، واللي واحد عيط له من الجزائر يروح، واللي تعرف وحده. المهم سكتنا على الراباتريمون، سكتنا جوست ابخي لو راباتريمون. كاين دي كا تاع الناس ماتوا والديهم هنا، انسان مات باباه دخل معاه للجزائر باش يدفنوه، هو وخاوته خلاوهم في لايغوبور، ولو سيركاي باباه خرجوه من المطار، باباه دفنوه، هما باتوا في رمضان في لايغوبور، ني فطور ني والو، صباح عاودوا ركبوهم في طياره اخرى راهي شحال للجزائر لفرنسا. قلنا يعني مالغري ما نلقاولهاش عذر. شفنا باللي الجزائريين ممنوعين من الدخول للتراب الوطني، الجزائري ممنوع يدخل للتراب الوطني، ما بصح اير فرانس تخدم، اسل تخدم، تركيش لاين تخدم، القطريه تخدم، دير الناس في بلادنا يخدموا عادي. بلاتيك خرجت الخطوط الجويه الجزائريه، قالك الشركه رايحه تفلس، الشركه رايحه تفلس. الا دوموندي ان كريدي للتريزور الجزائر دو 420 مليون دو دولار باش تعاود تهز روحها. على واش الشركه هذه خليتوها فلست؟ باسكو كي كانوا الناس يخدموا والناس يجيبوا في المواطنين تاعهم، نتوما قفلتوا درتوها كوكوت مينوت، عندكم العدس ولا اللوبيا رايحه طيب، قفلتوا عليها لا كوكوت وخليتوها. سي سا 10 ايام قلتو بلي فوالا رايحين حيديروا فتح جزئي للحدود. قلنا معليش فتح جزئي، نتفاهموا بلي الفتح يجي غير بالعقل، ما كان حتى مشكل. نبداو قالك رحلات من 1 جوان جوسكو 13 ولا لو 15 جوان يكون فتح جزئي. كاين 5 رحلات من فرنسا يروحوا لايغوبور تاع هواري بومدين، وحده اوران وحده قسطنطين. قلنا سيدي 5 رحلات، دوك نشوفوا وديجا على بالنا بلي في 5 رحلات هذه راهي ما تصحش للمواطن الجزائري المغترب الجزائري. 5 رحلات صافي ديروا فيهم باللي 70% ولا 80% تروح لصحابهم ومعارفهم والناس اللي يعرفوهم، واللي عنده ولد عمو بنت خالو جيبها من هي ركبها، تعرف واحد دي نحي واحد من لا ليست حط واحد. قلنا معليش، قلنا ما تشريوش لي بيي، الناس ما تشريوش لي بيي حتى كي تبان. الناس طاحت على لي موتور دو ريشيرش، اشري كاين لي ريزيرفا على جوية، ويا احنا ما على بالناش الحدود هذه كيفاش راح تفتح، باسكو قالوا فتح جزئي. قلتوا شروط، قلتوا باللي تجيو ديروا بي سي ار هنا منين تجيو. قلنا معليش نديروا لي بي سي ار، هذا امر عادي، ندير بي سي ار سي تو افي نورمال اي لوجيك، نديروا بي سي ار. قلتوا باللي كي تدخلوا للجزائر حنا ما نستعرفوش بالبي سي ار تاعكم، نعاودوا لكم ان تيست انتيجينيك. قلنا معليش عاودوا لنا التيست انتيجينيك، ليسونسيال خليونا نروحوا نشوفوا والدينا. قالكم داتيك اللي يخرج تاعو بوزيتيف نديوه 10 ايام للحجر. قلنا معليش، او ما كان حتى واحد حيروح منا بوزيتيف، باسكو فرنسا ما تخلي حتى واحد يدخل للمطار نتاعها وهو بوزيتيف، باسكو على بالهم بلي الانسان بوزيتيف كي يدخل المكان فيه الناس، يعني ما تستغباوش الناس. لكن نتوما اغبياء ما تستغباوش الناس، الغباء تاعكم خليوه في بعضاكم. الناس راهم فاهمين يعني كيفاش هنا يخليوك تدخل مطار دولي اللي فيه لي ناسيوناليتي، اكل مطار دولي يعني راهو يربط بين القارات، مش مطار تاعنا تاع هواري بومدين اللي يخدم 4 خطرات في النهار. هذو مطارات يخدموا صباح وعشيه، يعني يقبلوا بواحد عنده تيست بي سي ار تاعو نيجاتيف يدخل لايغوبور ويركبوه في طياره. هنا راح يجيب العدوى للبلاد. قلنا معليش، ما قال لك ما نستعرفوش بلي تيست نتاعكم. قلنا معليش يا سيدي ما تستعرفوش بلي تيست، عاودوا لنا لونتيجينيك. لقيتونا بوزيتيف، دخلونا 10 ايام في الحجر. سمعنا وحنا نستناو في هذا القرار تاع الحد يخرج، نستناو في هذا القرار. انا ما فهمتش هذا القرار تاع سمانه وشنو. الرئيس قال باللي فتح جزئي، علاش تكومبليكيو الدنيا؟ علاش فو شيرشي لي بروبليم لا وي يون با، راكو تحوسوا على المشاكل وين ما كانش. اليوم تحطوا لنا في النشره، بيسك حنا المغتربين نتبعوا غير هذوك قنوات الزيغو تاعكم، قنوات الزيغو، حاشا للسامعين نقراو باللي تيست بي سي ار وي، واللي يجي المغترب كي يجي لازم يسلك 5 ايام تاع حجر في فندق هما اللي يخيروه. صافي دير لوتيل ماش حنا اللي نخيروه، فندق هما اللي يخيروه. وقال لك التكاليف يسلكها المغترب الجزائري قبل ما يجي.
نتوما دوكا جاب لكم ربي المغترب الجزائري يسرق كيما كنت تسرقوا نتوما في البلاد. نتوما على بالكم تحسبوا في المغترب الجزائري يخدم برا في النواغ وعنده الحوان، نتوما يديكلاريش لي زامبو كيما نتوما في البلاد. المغترب الجزائري راهم عائلات باطفالهم. كيفاش عائله عندها 3 ولا 4 يسلك لوتيل؟ كيفاش راح يسلك لوتيل؟ كيفاش يسلك لي بيسيار؟ كومون سا سفي ديجا لو بيي راهو زوتيل، لي زوتيل غاليين. كيفاش واحد يدخل مع ولادو 5 ايام في اوتيل؟ على بالنا بلي هاد لي زوتيل ثانيك تدور فيها المعرفه، باسكو لي زوتيل حتخدموا صحابكم بيان سور، لي لابوراتوار تخدموا صحابكم، لي زوتيل تخدموا صحابكم، كلش تخدموا صحابكم. على من؟ على ظهر المغترب الجزائري. صافي دير حنا هما لو بوك ميسير. واش مصلح لكمش نتوما كل حصلوه في المغترب الجزائري؟ انتوما اقفلوا الحدود، خلي الفقر، خلي الماكله تطلع، خلي الفواكه يطلعوا، خلي الخضره تطلع، خلي اللحم يطلع، خلي الخدمه ما كانش. بصح معليش حل بركه وكي يجي المغترب الجزائري يسلك. زيدوا قولوا لنا كي نسلكوا لكم حنا لوتيل منا ونسلكوا الحجر كيفاش بغيتوا نسلكوه بليغو بيان سور، بصح على من حتحسبونا على الكور تاع البنكه ولا الكور نتاعكم نتوما تاع لو مارشي باراليل تاع سكوار؟ يعني حتحسبونا على بورسعيد ولا على هذا وين تباع السوق السوداء، ولا تحسبونا على لا بنك؟ يعني ما تحشموش وما تخافوش ربي، ما تحشموش. اوليو روحوا حوسوا على الاموال المنهوبه اللي قتلتونا بالاموال المنهوبه والدراهم والاموال المنهوبه، وعلى بالنا وين راهي. روحوا جيبوها مشيو بها الاقتصاد نتاعكم. ما تحصلوش المغترب الجزائري، ما تسناش المغترب الجزائري يسلك لك 5 ايام تاع حجر صحي باش انت تدخل. علاش المغترب الجزائري هذه ماهوش ماشينه يطبع فيها الدراهم؟ هذا المغترب الجزائري نصهم ناس راهم عايشين بالاغاثه، كاين ناس راهم عايشين بالسميك. ميم اللي ماهوش عايش بالسميك ولا ماهوش عايش بالاغاثه تلقاه يخلص لي زامبو، باسكو الانسان كي يخدم هنا هو لو فوايي ويكونوا عندهم دي ريفوني راهم يسلكوا لي زامبو. هذا الناس راهي ما تلقاش دراهم في الارض. كيفاش راكم تحطوا علينا؟ يعني هنا رانا وصلنا النقطة، يعني وصلنا لها. يعني الإنسان ماهوش لازم يكون انتيليجون، يعني يسوفي با دافوار انتيليجونس داينشتاين ولا باش نلقاوها. يعني نتوما تاع نهار كامل نتوما تعيطوا وديروا في التبهديل وتخرجوا في لي زايغوبور وتعيطوا فتحوا الحدود. دوك نفتحوا لكم الحدود، بصح دوك تشوفوا كيفاه نفتحوا لكم الحدود، بصح تسلكوها غالية. ما انا اليوم نقولها لكم، انا منى بالعيدي من دار الجزائر في المهجر همزة وصل، نهضر باسمي الخاص وباسم الناس اللي نعرفهم. والله ماني داخله البلاد بهذه الشروط، قسما بالله العلي العظيم لا نحط رجلي في بلادي بالشروط التعجيزيه اللي راكو ديروا فيها. لو كان نعرف يدخلوني في صندوق وما بغيتوش تدخلوا الصندوق، لو كان نموت ما تدخلوش ارميوه، بصح بهذه الشروط نتاعكم والله ما راني داخله. قسما بالله العلي العظيم لا نحط رجلي في البلاد بهذه الشروط نتاعكم. توحشت بابا وتوحشت ما وقلبي تكوى عليهم، بصح بهذه الشروط تاعكم اللي راكم تنتقموا منا والله ما ندخل. ونوكل عليكم ربي، نوكل عليكم ربي. هذو اللي راكم ديروا في هذه القرارات تاع الذر، هذه القرارات تاع الناس جامي يقراو، هذه القرارات تاع الناس جامي يهزوا كتاب، هذه القرارات اللي ما عندها علاقه ني بالسياسه ني بالهومانيتير، غيان ما تقدروش تلقاو لها حتى ما تلقاو لها حتى، ما نقدروا نصنفوها حتى في ما كانش ني ما هو سياسي، ما هو قرار انساني. ما كيفاش المغترب الجزائري تقول له تسلك قبل ما تجي؟ علاه وانا جايه لدارك، جايه عندك، راح نطبطب عندك، رايحه لدارنا، رايحه لبلادي الجزائر، ماهيش بلادكم، بلادنا اكل. يعني هذا اللي راهو يدير في هذه القرارات نقول له روح، الله لا تربحك انت اللي راك تكونسيي فيهم في هذه القرارات تاع المذرر. روح الله لا تربحك، سواء كنت بركاني ولا كنت محياوي ولا كنت صنهاجي ولا جو سي با شكون تكون واش تكون، الله لا تربحك. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. انا صديقتي وادمينه تاع صفحه فيروس 5 سنين ما راحتش للبلاد، 5 سنين كي كانت ظروف عاديه ما دخلتش البلاد. كيفاش راح تدخل ب5 بلاد في هذه الظروف اللي تكزيجيو عليها الحجر تاع 5 ايام؟ علاش تكزيجي عليا افيك انت؟ ما نديرش البي سي ار، ما نديروش بي سي ار باسكو حتجيبونا لازم الحجر. كي لازم الحجر ما نديرش بي سي ار سيدي، ما نديرش
ما نديرش البي سي ار، جيبني ودخلني الحجره سيدي وخلاص. انت تطلب عليا بي سي ار هنا وتطلب عليا لونتيجينيك ثماك وتزيد ديني 5 ايام حجر. يا مانيش جايه ندير سياحه، مانيش جايه ندير سياحه. من وقتاش الجزائر بلد سياحي؟ ما تكذبوني على روحكم حتى على واحد ما راهو جاي يدير السياحه عندكم. الناس راهي جايه تشوف اهلها، الناس راهي جايه تشوف والديها، الناس راهي جايه تشوف حوالها، الناس راهي جايه تزور القبور تاع الناس اللي دفنتهم. ما ناش جايين عندكم، ماش داركم، ماش دار باباكم، ما عندكمش المفاتح. كيفاش راك تكزيجي عليا باش ندخل؟ راكم دايرين على بالكم لابارتايد بكري في لافريك دو سود، لافريك دو سود بكري لي زونغلي حاكمين تيريتوار تاع لافريك دو سود كامل ويخليو الكحلان يدخلوا افيك ان ليسي باسي. صافي دير باش تجي تخدم الصباح وتعاود تخرج لازم تدي معاك ليسي باسي. هكاك درتونا نتوما، درتونا بلي باش ندخلوا لبلادنا قلنا سي دي بي سي ار معليش، قلتونا لي يكون بوزيتيف معليش، بصح باش تكزيجي عليا ندير بي سي ار وندير تيست اونتيجينيك ونسلك لوتيل 5 ايام قبل ما نجي، ونسلك لوتيل اللي نتوما خيرتوه، يعني تاع صحاب من صحابكم راكو تخدموا في بعضاكم كيما مالفين، ماكوش رايحين تبدلوا. نعرفوكم كيفاش تخدموا ونعرفوكم كيفاش تخموا ونعرفوكم. اللي عنده صاحبو عنده لابوغاتوار يجيبو يحطوا في لايغوبور يقول له خدم راهم جايين زماكره، اللي عنده صاحبو اوتيل ما خدمش يقول له راهم جايين زماكره. تخدموا غير البرانيين. ودوكا على بالنا واش رايحين تخدموا؟ حتخدموا وين كاين الشركات الاجنبيه كيما خليتوا الشركات الفرنسيه واسال والتركيه والقطريه يخدموا في بلاد اللي شركتها الوطنيه كلويسول. الجيري حابسه والاخرين يحوسوا داخلين خارجين فوق التراب يقولك السياده الوطنيه. والسياده الوطنيه سيدي يعني تقولوا فرنسا عدو وما نعرف وشنو، ويعني من دوم البلدان كامل خليتوا لي فال من فرنسا. يعني اللي يدخل يا من فرنسا يا ما يدخلش، ادخل من فرنسا ولا ما تدخلش. فرنسا قاضية حوايلها وقاضية أمورها ومحترمة شعبها ومحترمة مواطنيها ومحترمة الناس اللي راهم عايشين عندها. أنا نقولكم خليها طير فارغة، ما فيكمش النيف يا الجزائريين المغتربين لا رحتوا، ما فيكمش النيف وما كوش جزائريين أحرار لا رحتوا بهذه الشروط. هذو اللي راهم يديرونا في الشروط باسكو على بالهم باللي الناس ما يقدروش. لي جون نو بوف با، لي فامي نو بوف با. الناس عندهم ولادهم، الناس راهم غير نهضروا. هيا سيدي نقولوا على نوال امها مريضه، هذو نهضر عينات اللي نعرفهم انا، يعني عينات تاع الناس نشوفهم. نوال امها مريضه عندها بزاف ما شافش عاد تعيط تقول يا بنتي بغيت نشوف ولادك. ما نعرف هذه الدنيا، يعني ما خفتوش من دعاوي الشر تاع هاد الناس الكبار، ما خفتوش يعني تعجزوا في الناس. نهضر كذلك على حاله. دوك نتوما كي تقولوا من فرنسا والناس اللي راهم في ايطاليا، الناس راهم في المانيا، الناس راهم في دول العالم واحد اخرين، كاين ناس راهم في دول العالم بلاد عالم واحد اخرين. نهضر على عائله في كندا، انا نعرف صديق ولا نقدر نقول قريب من كندا، هو والزوجه نتاعو 4 اولاد. قعدتوا سمانه وانتوما هنا درنا كندا، هنا نحينا كندا. اللي عنده البي تاع الجيري يجي، اللي ما عندوش البي تاع الجيري ما يجيش. يجي يدير ليسكال في شارل دو غول، لا يروح في الفول ديريكت. يعني كيما هذه العائله انا نعرفهم معرفه شخصيه، ناس عندهم دوك بدات خمو راه يتبع فينا ولا خواتاتو ولا هذا عنده 4 اولاد. ديجا لو بي واحد برك لو بي واحد يسلكو $1700 وهما راهم 4 اولاد و2 ادولت. يعني باش يسلك لي بيي راهي تسقاملو. ومداتي كيزيد يجي يسلك لوتيل 5 ايام ليه لمرتو ولولادو 5 ايام ولي بيسيا. يعني الراجل هذا واش لازم يدير؟ لازم يسرق في كندا ولا واش لازم يدير باش يقدر يدخل؟ كيفاه كاسكيل فو فير باش يدخل لبلادو؟ لازم حلاه عليكم هذا، حلاه عليكم هذا، ما تخافوش ربي. يعني نتوما اللي راكو لي كونسيي مسيو تبون ولا مسيو بن بوزيد ولا مسيو بوغادوم ولا هذا مسيو بن رمضان تاع الجاليه، يعني هاد الناس اللي راهم يكونسيو فيكم على ما تجيبوش واحد من اللي راهم من الجاليه تسمعوا له واش راهي تعاني الجاليه. جيبوا واحد من الناس راهم الوف مؤلفه، عيطوا لاي واحد وقولوا كيفاش راكو تشوفوا فيها نتوما الجاليه، كيفاش راكو تشوفوا فيها، علاش تحكوا تربطوا وحدكم في بعضاكم. وهذا المغترب حاطينه سيغ لا توش، هذا المغترب تحطوا سيغ لا توش ومن ديك تقول قررنا
قررنا انه دير حجر 5 ايام. مالا كي قررت دير حجر 5 ايام اقعد فيه وحدك. ديجا نقول لكم انا نقولها لكم، ما بيهمش المغترب يخرج بالفتح الجزئي كي عاد داروا 3 فول من فرنسا للجزائر و3 فول من الجزائر لفرنسا. راهو جاي الصيف وجايين لي سولد، ولازم يبعثوا نساهم وبناتهم وولادهم يعقبوا لي فاكونس في الاسبان في فرنسا. من فرنسا يديروا سكال ما نعرفوا وين يروحوا. يعني ما حلوش على جالنا، عم حلوا هما باش يخرجوا يتنفسوا برك، لانه الجزائري البسيط ما يخرجش، الجزائري المريض ما يخرجش، الجزائري اللي عنده موعد طبي ما يخرجش، لازم له اوتوريزاسيون. بصح هاد الطيارات اكيد راح تجيبهم هما وتجيب ولادهم وتجيب عائلتهم وتجيب نساهم، وتلقاهم يدخلوا يقضيو ويشريو هام لا غالغي لي غالغي لافايات، تلقاهم في اللوس هذاك كونتنجز، راهم يحوسوا عليها اللي فتحوا. اما بيهمش المغترب الجزائري، لانه لو كان جاو يخموا في المغترب الجزائري ما يشرطوش عليه هذه الشروط التعجيزيه. حتى وقت الاجلاء، الوقت اللي كان فيه الاجلاء ما كانتش هذه الشروط التعجيزيه. واش يحسبوا انا ما فهمتش، ما فهمتش والله، ما فهمتش. لكن هذه هي الجزائر الجديده اللي بغاوها، هذه هي الجزائر اللي راهم طامعين ان ولادها يخدموها، هذه هي الجزائريين اللي باغيين يمدوا فيها شوي امل للناس نتاعها. راكو تقطعونا في الامل، راكو ما نقولكش تكرهونا في الجزائر، حاشا. الجزائر جامي نكرهوها، والجزائر تقعد تمشي في دمنا، والجزائر هي بلادنا وهي اصلنا وهي مالينا، لانه احنا مالينا احرار، احنا اهلنا احرار، احنا اهلنا كل من سلاله، عندنا من الشهداء، عندنا من المجاهدين، عندنا من اصحاب المقاومه بكري، احنا احرار، احنا جزائريين احرار. ما كوش بهذه الشروط التعجيزيه راح تكرهونا في البلاد ولا رايحين تحطونا سوغ لا توش. نو اي نو. لكل فرعون موسى. ويجي النهار وين يتحلوا الحدود وتروح كورونا وندخلوا لبلادنا. خافوا على روحكم انتم من دعاوي الشر اللي راكو تديو فيهم، خافوا من دعاوي المظلومين اللي راكو تديو فيهم، خافوا من الدموع تاع الناس اللي راكو تديو فيهم. الانسان اللي راهو دافن باباه ولا مو ما شافوش، وعندها 3 ولا 4 اولاد، وممكن ما عندهاش زوج، ممكن زوج متوفي، ممكن تلقى، كيفاش راح دير باش تدخل تشري التذاكر وتزيد تسلك 5 ايام تاع حجر علاش هذه السرقه هذه؟ علاش مسيو تبون، مسيو بن بوزيد، مسيو بوغادو، مسيو بن رمضان، مسيو جراد، نتوما اللي راكو في الحكومه عاودوا شوفوا مع هاد لي كونسيي هذو اللي راهم يمدوا لكم في هذا الاراء. يعني اراء، انا نقول لكم هاد الاراء دائما واش نشبهها لهذوك مساكن اللي تلقاهم قاعدين في قهوه ما قراو ما والو، حاطين دومين، حاطين كاستاي، حاطين شويه قهوه، وتلقاه يقولوا ونديروا لهم هكا، واش رايك نديروا هكا، واش تبان لك لو كان نقفلوا نقول لك حنا ما خدمناش، خلي دوكا نقولوا لهم سلكوا لوتيل، خليهم شو يخدموا. علاش يخدموا على ظهورنا حنا؟ علاش تخدموا على ظهورنا؟ حنا الجاليه ملي كنا نتوما حاطيننا سوغ لا توش، ملي كنا نتوما حاطيننا سوغ لا توش، ملي كنتو نتوما حاطيننا شغل حنا هما للخونه ولا الحركه. الوغ كو لا احنا وطنيين، احنا احرار وطنيين، احنا ما نسافروش معاكم بهذه الشروط. راهي ليكم دخلوا فيها معارفكم نورمال، دخلوا كعاد. المغترب الجزائري ما يقدرش، والمغترب الجزائري راه ما كانش غير في فرنسا، المغترب الجزائري راهو في كل بلدان العالم، المغترب الجزائري راهو في العالم بأسره. يعني ما تحصروش في فرنسا فقط، كاين ناس راهي في لبنان، كاين ناس راهي في ماليزيا، كاين ناس راهي في الصين، كاين ناس راهي في روسيا، كاين ناس في الامريكان، كاين ناس في كندا، كاين ناس في المكسيك، كاين ناس في افريق، كاين ناس راهي في وهذو تاع ايطاليا والمانيا واسبانيا والدنمارك ولا السويد، هذو ما تهضروش عليهم، هذو ماهمش جزائريين ولا كيفاه؟ ما فهمتش لحد الان ما فهمتش. نقرا شويه تعليقات باسكو راسي ضرني. بلجيكا اوسي، لا بلجيكا اوسي معمره بالجزائريين، علاش ما يخموش فيهم؟ علاه يعني ما فهمتش. يعني يا تخدم مع فرنسا تمد لك الاوامر يا ما كانش. يعني كي تقول لك حل كي تقول لك دخل كي تقول لك نبعث لك طيارتين بعثها، كي نقول لك انت قاعد شفناها الوقت اللي الخطوط الجويه الجزائريه ماهيش خادمه، حابسه في الارض، الخطوط الفرنسيه خدامه،
سير خدامه. علاش تخدم الاجنبي على ولد بلادك؟ علاه؟ ومداتك في وقت الصح، لا روحوا سلكوا لي زوتيل وسلكوا. ما نسلكوش. انا عن نفسي شخصيا خليها تصدي، خليها تطير فارغه، خليها تطير فارغه. اللي بغى يركب بصح بهذه الشروط. انا ما تشرطش عليا شروط باش ندخل لبلادي. ما رانيش في الضفه الشرقيه راح ندخل عند اليهود، ولا ما رانيش في افريك دو سود في لابارتايد، ولا ما رانيش في بلد. راح ندخل لبلادي، حندخل لبلادي وبلاد ولادي بلوتار. بلادي وولاد ولادي. ما تشرطش عليا ندخل بشروط. قلت لي ديري البي سي ار. وي البي سي ار، وي سي كومبريهنسيبل. وي البي سي ار يندار، هذه سي لوجيك. تعاود تيست انتيجينيك سي لوجيك. بصح باش تقول تسلكوا 5 ايام تاع الحجر قبل ما تجيو، وتسلكوا الكوفيد قبل ما تجيو، وتسلكوا كلش قبل ما تجيو، هذه سي دو راكات. هذه اسمح لي، هذه سي دو راكات. هذه تعتبر سرقه وانتهاز للجاليه الجزائريه. ما بقيناش انا جزائري ومن حقي ندخل لبلادي. والله ما بالي حتى الحق تاع المواطنه رايحين ينحيوه لنا وما نعرف. المهم انا زوج كلمات تاني قلتهم ونعاود ونقول خليها تطير فارغه. انا ما نروحش فيها هذوك الدراهم. لا نروح نعقب فاكونس في كاش بلاد واحده اخرى، او موان نتنفس، او موان نبدل. باسكو باش تدخلني لبلادي قاعد ما يمكن نروح نحوس في بلاد واحده اخرى. مانيش حنسلك واش راح نسلك عندكم، مانيش راح نسلك واش راح نسلك عندكم. يعني والله العلي العظيم، والله ما فهمتش شنو هو المشكل تاعكم مع الجاليه. ما فهمتش على واش كلش بغيتوا تلصقوا في الجاليه. لا صار مشكل تقولوا ايادي اجنبيه، لا صارت حاجه تقولوا راهم يعمروا فيهم، لا صارت حاجه تقولوا راهم يخدموا لفرنسا، لا كان هكا ديروا لهم الشروط ما نستعرفوش بالبي سي ار نتاعهم. احنا رانا مواطنين جزائريين عاديين، يعني عاديين. ما عندنا اجندات، ما عندنا يعني امور نستناو شكون يطلع شكون يهبط ولا شكون. نو با دي تو. احنا جزائريين حابين ندخلوا لبلادنا، نشوفوا اهلنا، نشوفوا بلادنا، نخرجوا نتنفسوا شوي، نطلعوا على جيراننا، على مالينا، على اهلنا، على اولادنا، على اصدقائنا، نرجعوا شوي. هذه هي. باقي حاجه اخرى راهي ليكم. المهم انا نقول من هذا المنبر ولا غير قلقت حتى جي كريز دو ميغران. انا ما نجيش بهذه الشروط هذه، ما نجيش. اي ليكم قد ما تحرق قلبي وقد ما تحرقت وقد ما شعلت فيا نار بصح بهذه الشروط هذه انا ما نجيش. انا واللي يروح بالنسبه لي، انا اللي يروح والله العلي العظيم ما يعني خليها لهم تصدي، خليوها تصدي. باسكو كي يشوفونا باللي ما رحناش يعاودوا يحلوا عادي. بصح لو كانوا يشوفوا الناس دوكا بهذه الشروط ويروحوا راهم يزيدوا. الو خليوها لهم فارغه. ما نروحوش. خليوها لهم فارغه. يركبوا ماليهم، يركبوا اهاليهم، يركبوا صحابهم، ما عارفين بالشيبه، ما عارفين بهذاك واسمه بالرشوه وكامل. يركبوا هما اهاليهم. بصح ما ينساوش باللي كاين رب العالي والعادل واللي راهو فوق كرسي الحق، وراه يشوف كلش. يشوف هذا يعني كيفاش موش اكثر من الظلم. لا كاينه حاجه اكثر من الظلم هي واش تعاني فيه الجاليه. باش ناس يموتوا لهم، ناس يدفنوهم، ناس يعني تعجزوا فيهم باش يروحوا. يعني شغلك تقول له ما تجينيش، ولا كان جيتني لازم تخلص باش تجي، لازم تسلك باش تدخل لبلادك، لازم تخلص ضريبه. هذه سون تاكس. يعني هذه راه تاكس محسوب. حنا اللي دينا لهم الاموال المنهوبه، الدراهم اللي راحوا لي مليار والدنيا، ولا الباطيمات اللي شراو، ولا لي فيلا اللي شراو في لوروب وفي اسبان وفرنسا ونويي وغير لي كارتي شيك، وكان محسوب المغتربين الجزائريين اللي داوها. روحوا لموا الاموال المنهوبه، روحوا لموا دراهم، وعاودوا سيروا شوي الاقتصاد، عاودوا اعطيوه شوي حيويه. ما تلصقوهاش في ظهر المغترب الجزائري، لانه المغترب الجزائري هو انسان بسيط عنده عائله، عنده اطفال، عنده فاتورات يسلكهم، عنده دي كوتيزاسيون، عنده بزاف امور. ماوش ينوضوا يلقى الدراهم عند الباب كيما يبغي، يجبد يحل يشري ويهبط. حبسوا على وجه ربي، خافوا يا اصحاب القرار، يا كيفاش نقولوا حنا
حنا لي او ريسبونسابل تاعنا، لو بريزيدون، هذاك لو بروميير مينيستر، المينيستر تاع لي زافير اترونجير، تاع لا سونتي، يعني شوفوا طراش مع هاد الناس اللي راهي تدبر وراهي دير في هاد القرارات. يعني منين يجيوها هاد لي زيدي هادو، منين يجيوها؟ شوفوا ناس من الجاليه تعطيكم، ديروا طاوله مستديره، حطوا واحد من الرئاسه ولا من الحكومه، حطوا واحد من اللجنه العلميه، حطوا واحد من هاد الخطوط الجويه الجزائريه، حطوا واحد من الجاليه الجزائريه، وهضروا، اسمعوا الاراء الكل، وبالاراء الكل يكون تنازل من واحد ومن الاخر حتى تلقاو حل اللي يرضينا الكل. بصح ما ترقدوا وتنوضوا ديروا قرارات وحدكم وتخططوا وحدكم وديروا وحدكم وتحطوها تامبوزيوها، يعني تاع ها هذه ولا ما كانش، يعني يا هذه يا ما كانش، يا هذه يا ما تجيش، يا هذه يا ما تجيش. المهم ربي يجيب الخير وخليها تطير فايغه، خليها تصدي، خليها تروح كيما بغات. انا بهذه الشروط التجهيزيه ما نهبطش لبلادي، ما نهبطش ونقول حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.